السلام عليكم، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ اموركم هانيه؟ الصحة لاباس؟ هذا الصباح صباح زوين، صباح غزال، نهار جميل من ايام الله عز وجل اللي كنحبو بزاف. هذا النهار هذا اللي هو يوم الجمعة، كيف ما كتعرفوا فيق شوية بكري، كنحاولوا يعني نرتبوا بعض الحويجات، نقدو شي امور، ومن بعدها غادي ندوزو باش نوجدو الغديوه. اذا قبل ذلك غادي نحاول نشونجي هاد les brosses هادو ونقاد لهم البليصات ديالهم وندوز نفطر، وبعدها غادي ندوزو باش نقادو الكسكسو. يا لاله الكسكسو اليوم الجمعة، انتم البنات عارفين بانه اليوم الجمعة في يعني المغرب ككل طبق ديال الكسكسو هو اساسي ومن الاساسيات، هو يعني واحد الطبق اللي غزال بزاف، اللي كيكون متكامل ما بين 7 ديال الخضيرات، وكيكونوا يعني خضر اللي هي غنية بالفيتامينات، بالاضافة الى الكسكس. بلاصة الخبز كنفضلوه نهار الجمعة، فهو كيجي يعني اسبوع كامل ديال ما بين les tacos، الخبز، البيتزا الى غير ذلك من المعجنات، ولكن كيجي هذا النهار هذا اللي هو من اخير ايام عند الله عز وجل اللي هو يوم الجمعة، والكسكس هو من المفضلات ديالي كذلك. اذا ضروري ما نوجدو هكايا، ما كيفوتش يعني اسبوع بلا ما نوجد الكسكس، الكسكس المغربي الغزال كيف ما كتشوفوا معايا. اذا ها هو وجد وبالفليفله ديالو وكيجي غزال ب7 خضار. هذا كنخليه غير هكايا، اللي حاب انه يعمل به سيكوك. وهنايا اللبن، يا لاله اللبن اللي هو طبيعي وغزال وماشي صناعي، اللي كيتخاد من يعني les sachets. وهكايا كنوجدو كذلك هاد الطبيله هادي اللي ما كتخطانيش نهار الجمعة، ديال العود، ديال الروايح ديال العود اللي غزالين اللي كنحماق عليهم. هكايا تنوجد المبخره ديالي، كندوزها على les chambres، الشومبرات بجوج، وكنقاد كذلك الصاله حتى هي، بالاضافة la maison كاملة تنحاولوا نتولوها نقادوها la décoration ديالها باش تبقى ديما نقيقيه. الامير الياس كيساعدني كيجمع الالعاب ديالو جانبا باش وضعهم في الخزانة. هكايا كنجمعوا هاد يعني البليصه هادي باش ندوزو لحاجة اخرى ان شاء الله. فتابعوا معايا la vidéo ما تمشيو فين. هاد المجر غزال ديما كيرونوا ليا الكتكوت. شكون فيكم البنات بحالي فيما كيوصل يعني لشي مجره مشى حالته حاله، خاصو كامل يرونو وضروري ما نعاودو نجمعوهم. تيدوز عليه واحد 2 jours ولا 3 jours كيخصنا نعاودو نقادو فيه، نحاولو نديسينوه تاني. وهكايا من بعد ما كنسالي كندوز باش ناخد يعني واحد le moment de temps ديال الجانب الروحي والديني اللي هو عماد يعني الحياة ككل، اللي هو من الاساسيات اللي يعني جينا على ودها لهذه الدنيا. فضروري من الجانب الديني والروحي. ما تنساوش البنات هذا الجانب اللي هو très important في la vie كاملة، يعني واخا الرواين واخا الدار واخا بزاف د الحوايج، ولكن الجانب الديني هو اساس كل شيء. ومن بعدها كيوصلني اتصال من le livreur اللي كيوجد ليا واحد يعني الطبيله اللي كنت دومونديتها، هي الطبيله غزاله ديال الخرجات والكريسات ديالها كتجي هكايا ensemble. هي طبيله غزاله كتمونطا، اللي عجبني فيها البنات انها كتمونطا كاملة وما كيبانش يعني بلي هي طبيله. كذلك الكراسة كيف ما كتشوفوا هنايا مونتيناهم كي كيتمونطا، كتجي يعني الجليسه فيهم غزاله ومريحه لل ceinture وللظهر. كذلك هنايا عند واحد الجيب اللي كنوضعوا فيه الهاتف ولا brique ولا اي حاجة اللي تخاف انك توضر لك، ولا السويرتات، خصوصا الا كنتي يعني في البحر. هنا في منطقة بحرية وبزاف يعني من الناس اللي كيحبوا كيعجبوهم الرحلات والخرجات، فلا بد من اننا يعني ناخذ هاد الطبيله هادي. شفتوا الكريسي كي كيتمونطا كامل، ما كيبانش البنات، ما كيبانش عليه بلي هو كرسي، وما كياخذش حيز كبير في الطوموبيل، كياخذ غير واحد يعني جزء. وهكايا كنمونطيوهم نجمعوهم، من بعدها غناخذوا واحد كاسكروت اللي هو. مزروب. غنحاول نحطهم تاني في الثلاجة باش يبردوا ليا شوية بما نقاد القهوة ان شاء الله. غالبا يعني في العشية ديال الجمعة كنفضلوا القهوة بالعطور ديالها اللي كتكون بالقرفه وتكون معيطره وغزاله. ومن بعدها غادي نحاولوا نشدوا الطريق نمشيو وجهه الى مرجان كالعادة. غنديكم معايا في جولة المرجان وغادي نحاول نتقدى شي حويجات اللي خاصيني هنايا في الطريق. حاولنا نخرجوا شوية بكري مورا العصر شوية، عرفتي الجو باقي يعني مشمس ومصهد هاد الايامات، تقول ان فصل الصيف عندنا. والله البنات الا تقولوا فصل الصيف ما شاء الله. شكون فيكم اللي داير عنده الجو هكايا هاد الايامات؟ يعني واخا جنب البحر ولكن الشمس ما شاء الله، الحمد لله على النعم ديالو. هنايا كنوصلوا البرودة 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 مرجان، خصوصا هذا الجانب هذا اللي هو ديال الشوكولا وكذلك les glaces الى غير ذلك من الحويجات اللي غزالين. ومن بعد ما سالينا الجولة في المرجان خدينا شي حويجات، ما كنحاولش نشارك معكم بزاف الحويجات اللي كنجيب، ولكن ان شاء الله في القادم من الايام وفي المفاجات الساره اللي غادي نحاولوا نأسوا فيهم الدار ونجهزوها ونشارك معكم بزاف ديال les surprises ان شاء الله. هكايا دزنا المقتصديه، دزنا الحويجات اللي غادي ناخذوهم كذلك la maison، غادي نشاركهم معكم ان شاء الله في القادم من الايام، فكونوا دائما في الموعد بلا ما نخرقوا يعني المراحل و les surprises. وهكايا كنحاول كذلك ناخذ شي حويجات اللي هما تيكونوا ديال la maison، خصوصا في يعني اللي كيديوك واحد le moment de temps اللي ديال شهر تقريبا في المواد الغذائية. وفي العشية من بعد ما سالينا التقضيه وسالينا كاع الدوران غادي ندوزو لواحد الكافي اللي هي غزاله كتحمقني البنات، هي في الخرجه ديال تيزنيت. غادي نحاولوا يعني ناخذوا فيها هاد السليفات ديال الحريره اللي كتكون حريره حامضه عندهم غزاله. عرفتي راه الجو ديال رمضان اغلبية الناس كيجيو ياخذوها. في العشية برد شوية الحال غادي نمشيو ناخذوها بالحامض، حريره حامضه غزاله حميم مرا غزاله فنيونه. وكذلك اللي زاد هاد يعني الجو انه بحال رمضان هي الشباكيه، الشباكيه لنا باقا عنده الشباكيه حاضره بجنجلانه وبالعسيله ديالها وكذلك البيض المسلوق. وهكايا كناخذوا العشيوه ديالنا. واخا الامير الياس ديما كيتشرط، هو خارج عن النطاق ديال الاكل ديالنا، كيحاول هو ياخذ الاكل ديالو الخاص به، ما تيبغيش بزاف ياخذ الحريره. غادي نحاولوا يعني ناخذوا ليه حويجات اخرين، ناخذوا ليه ربما الناقص على ما كنظن، oui les nuggets هما اللي بقاو، غادي ناخذوا ليه les nuggets وهكايا مع الفريته، وغياخذ كذلك العشيوه ديالو فرحان ناشط. وهكا من بعد ما كنساليو ان شاء الله العشيوه غادي نشدو الطريق la maison باذن الله. ولكن كاين واحد المفاجاة ساره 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 اللي غنشاركها معكم ان شاء الله، هي السفرية الى اين وفين غادية. ان شاء الله غادي نشارك معكم هاد الفيديوهات في القادم من الايام. وهكايا رجعنا للدار والراحة يا لاله الراحة، من بعد ما قدينا شوية ديال الحويجات ديال التقضيه الشي الاخر حتى للصباح. هكايا الحويجات ديالنا باش نقادو l'auto ونمشيو باش نرتاحو. كل ما ارتاحينا بكري كل ما نفيقو بكري كل ما نخدمو تاني بزاف ديال الوقت. وهكا تنحاولوا نورغانيزيو le temps ديالنا، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو قادم.